في الوقت ده النبي عليه الصلاة والسلام نادى في المدينة الصلاة جامعة، فاجتمع إليه الناس فصعد المنبر قال: إني أقص عليكم ما يجري وقد طوى الله لي الأرض فرأيت مواقع القوم. كأنه شايف وكأنه بيحكي للصحابة في أحداث مباشرة. قال: أخذ الراية زيد فأصيب وهو شهيد استغفروا له، فاستغفر له الصحابة. ثم أخذها جعفر قال: فأصيب فاستغفروا له. قال: فأخذها عبد الله بن رواحة فتردد، ليس محبة للحياة. وهذا كما بكى في الأول لما طلعوا قاعد يبكي. قالوا: ما يبكيك يا ابن رواحة؟ قال: والله ما يبكيني محبتي لكم ولا محبتي للحياة ولا صبابة إليكم، ولكني ذكرت قوله تعالى: وإن منكم إلا واردها، يعني النار، كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. قال: وإني أيقنت بالورود فمن إلي بالصدور عنها، يعني أنا متأكد إنه بمشي فوق ليها لكن أمرق منها كيف؟ فتردد عبد الله بن رواحة. النبي عليه الصلاة والسلام قال: رأيتهم في الجنة 3 على أسرة متكئين عليها. قال: وفي سرير ابن رواحة إزورارا من أسرة صاحبيه، يعني سريره شوية كده مفتول منه. قال: لأنه تردد ثم لحق بهم. قال: أقسمت يا نفسي لتنزلن أو لتكرهن، ما لي أراك تكرهين الجنة، قد أقبل الروم والشد الرن، أقسمت بالله لتنزلن. فنزل عبد الله بن رواحة رضي الله عنه فأصيب أيضا شهيدا. النبي صلى الله عليه وسلم قدام الصحابة بيحكي لهم في المشاهد كأنهم شايفيننا. مات هؤلاء الشهداء حتى لما سكت قبل عبد الله بن رواحة أصابت الأنصار غمة، اتأسفوا كأنه ابن رواحة ما ثبت زي صاحبينه. فقال: واستشهد أيضا رضي الله عنه، فسري عن الأنصار